السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات جبت لكم واحد الوصفه خطيره جدا ونتمنىها تعجبكم، وانا متاكده انها غادي تعجبكم 100%. ونتمنى اللي كيهمها هذا الامر تفرج في الفيديو من الاول حتى الاخير. بالنسبه لي البنات، الناس اللي عندهم فروه الراس مريضه، عندهم فروه الراس كذلك الدهنيه، او عندهم القشره في الراس، او عندهم يعني الشعر كذلك دهني، راه مره مفيده اليوم هذه الوصفه يا البنات. هذه الوصفه يا البنات صدقوني مخيله الا استمرتوا عليها يعني مثلا مره في الاسبوع، يعني مدة شهر، صدقوني يا البنات حتى تشوفوا شعركم تغير 100%. والشعر كيطوال والله العظيم، ثم والله العظيم يا البنات الا كنهضر معكم بصدق، الشعر كيطوال. والشعره وحده ما كتنزلش من الشعر ديالكم يا البنات، كتحد منع تساقط الشعر بصفه نهائيه. انا مجربه يا البنات عن تجربه، وهذه هي الوصفه ديالي المفضله لي ولبنتي كنديرها لها. والله تشوفوا شعر بنتي يا البنات الا غزال تبارك الله وصنع نبيع عليها. غادي نعرفكم على المقادير يا البنات ديال هذه الوصفه. هنا عندي زيت السمسم. هذا الزيت يا البنات فقط غير بالنسبه على الاعشاب باش ما ينشفوا لكم الشعر. انتم ديروا فيها اي زيت اللي بغيتوا. انا هنا عندي زيت السمسم، وعندي زيت حبه البركه. انا هاد زيت حبه البركه مصوبها في الدار يا البنات. بالنسبه لهاد هاد الزيت يا البنات، نتوما يعني عندكم حق ديروا اي زيت المفضل عندكم، ديروا فيها زيت الزيتون، ديروا فيها زيت العنب، زيت اي زيت اللي بغيتوها ديروها فيها، مو مشكله، لان اي عشبه راه كتنشف الشعر. هنايا عندي بيضه يا البنات. هنا عندي السدر، عشبه السدر. كتعرفوا فوائد السدر للشعر يا البنات، راه فوائده لا تعد ولا تحصى. هنا عندي اكليل الجبل او الازير. هنايا عندي ملعقه ديال القرنفل، ملعقه وسط يعني ما كبيره ما صغيره، قرنفل مطحون. هنا عندي 2 معالق ديال الورد مطحون. وهنا كذلك عندي 2 معالق ديال الريحان. وهنا عندي 2 معالق كبار كذلك ديال الحنه. الناس اللي ما كتبغيش الحنه يمكن ليها تلغي الحنه ودير غير هاد الاعشاب فقط، راها هي كفايه. هنايا البنات غادي ندير ليا نحل هاد البيضه كما كتشوفوا. هنا كما قلت لكم البنات غادي نضيف ليها 2 معالق كبار ديال السدر. بسم الله. غادي نضيف ليا الازير 2 معالق كذلك. غادي نضيف ليا الورد كذلك 2 معالق. وهنا غادي نضيف ليا الريحان كذلك هو 2 معالق كبار. وهنا غادي نضيف ليا 2 معالق ديال الحنه كبار. وهنا القرنفل البنات كذلك معلقه وسط. وهنايا غادي ندير ليا هذا الزيت ديال السمسم. انتم يمكن لكم ديروا الزيت اللي بغيتو يا البنات، مو شرط تكون زيت معينه. انا غادي ندير ليا هنايا الزيت غير هاد الاعشاب باش ما تنشفش الشعر. هنا غادي ندير ليا هاد الزيت ديال حبه البركه كذلك. هنا مو لازم يا البنات تعبروا، ماشي مشكل، قد ما درتو الزيت الاعشاب راه مزيانه لان الاعشاب راه كتنشف. وهنا غادي نجيب لي واحد الكاس ديال الماء يا البنات باش غادي نخلط لي هاد الاعشاب ديالي. بسم الله. صدقوني يا البنات الا هاد الوصفه راه خطيره بالنسبه للشعر. فيها البيض كما كتعرفوا، البيض راه غني بالبروتينات، غير البيض هو
بوحديته راها غانيه البنات على التعريف. هنا غادي نضيف ليا الماء، مازال غادي نضيف ليها الماء لان العشاب في ساعه كيشربوا كيبغوا الماء مزيان. والله يا البنات الا هاد الوصفه الا خطيره بالنسبه للشعر، ونتمنىكم تجربوها وردوا عليا في الكومونتيرات يا البنات. انا هاد الخلطه انا راني متعوده كنخلطها مزيان وكنعجنها بيدي، كنعجنهاش بالملعقه. وكيف قلت لكم البنات راه ضروري ديروا الزيوتات في الاعشاب، لان اي عشبه راه كتنشف الشعر، ولكن راه مفيده في نفس الوقت يعني الشعر، وكتغذي الشعر وكتمنع تساقط الشعر. هنايا نخلطها مزيان كما كتشوفوا. ها هي بدات كتخلط. واي خلطه يا البنات غادي ديروها على شعركم ضروري الشعر يكون نظيف مزيان. بعد ما كتغسلوا بحال مثلا تكونوا دوشتوا لكم البارح وغسلتوا شعركم مزيان، واليوم كديروا هاد الوصفه، لان اي وصفه راه كتعطيكم يا البنات النتيجه بعد النظافه. ما ديروهاش على الشعر يكون يعني مسخ او لا دهني، باش هكا الشعر يستافد من دوك الفوائد ديال هاد الاعشاب. كما كتشوفوا يا البنات ها هي الخلطه ديالي راها صافي، راه خلطتها مزيان كتجي على هذا الشكل. وهنا يا البنات هاد الوصفه كيف ما قلت لكم ضروري تكونوا دايرينها على الشعر يكون نظيف، وديروها مره في الاسبوع يا البنات، راك يعني كفايه تعطيكم النتيجه. وهنا يا البنات بعد ما كديروها على الشعر غادي تخلوها في الشعر ديالكم 4 ساعات، ماشي مشكل، راه ما غاديش تخافوا منها. قد ما طولت الشعر قد ما كتستافدوا منها اكثر واكثر. وهنا يا البنات بعد ما كديروا هاد الوصفه مثلا 4 ساعات او لا 5 ساعات على الشعر وكتغسلوا شعركم، وبعد ما كتنشفوا الشعر ديالكم ضروري باش كدهنوه بكريم خاص للشعر او لا زيت او لا شوفوا نتوما اللي متوفر عندكم واللي متعوضين عليه كدهنوا به شعركم. وهنا يا البنات اللي الا عجبتكم هاد الوصفه او الا عجبكم هاد الفيديو ديروا لي اللايك يا البنات، ونتمنىكم يعني تضغطوا على زر الاشتراك وتابونوا عندي في القناه، والى فيديو اخر ان شاء الله.